العراق الذي كان يوما مارد جيوش العرب والمنطقة وقبلة صناعة السلاح حتى ذا الدمار الشامل منه، يقف اليوم على أطلال مصانع حربية كانت الأولى في المنطقة. لكن هذه الوقفة لم تعد فقط للبكاء على قطيعة دامت نحو 20 عاما، بل لمحاولة العودة بالصناعات العسكرية ومؤسساتها الكبرى التي أوقفها حاكم العراق الأمريكي بول بريمر عام 2003 بعد أن أشرف الجيش الأمريكي على تدمير ونهب كل المصانع العسكرية العراقية التي كانت تنتج أسلحة وعتادا مختلفا عند غزو أمريكا العراق وإسقاط حكم صدام حسين. واليوم ربما يريد العراق أن يقول أن عهد النواح والندب على من كانت عاصمة المنطقة للسلاح والقوة العسكرية يوما انتهى عبر إطلاق خطط في هيئة التصنيع الحربي العراقية وبدء خطوات مثيرة بمجال صناعة السلاح المحلي، بينها صناعة طائرات مقاتلة عبر تجميع هذه الطائرات أو تصنيعها بالكامل محلياً، إضافة لتجميع طائرات الهليكوبتر في العراق لصالح دول أخرى، مع تخصيص مصانع حربية لعمليات التصليح والصيانة. كما تضمنت خطط تصنيع الأسلحة العراقية الجديدة إنجاز 3 نماذج لأجسام طائرات المراقبة داخل العراق، إضافة إلى أسلحة أخرى خفيفة ومتوسطة بالاعتماد على خبرات التصنيع المحلية، إلى جانب إبرام مذكرات تفاهم مع تركيا وبولندا وبريطانيا وباكستان لتدعيم عملية تسليح القوات الأمنية ونقل التكنولوجيا والمساعدة في تطوير الصناعات الحربية. وفي وقت يبدو أن هذه الخطوة العراقية نحو العودة لمجال صناعة السلاح هي الأكثر جدية، إلا أنها ليست الأولى منذ هجران بغداد لهذا المجال الذي طال عقدين، إذ إن العراق استأنف إنتاج الأسلحة الخفيفة من المسدسات والرشاشات مطلع عام 2022، حيث دشن حينها مصنعا لإنتاج المسدسات والرشاشات هو الأول من نوعه الذي تتعاقد عليه هيئة الصناعات الحربية العراقية منذ عام 2003 ليكون باكورة الإنتاج العسكري العراقي الذي سبق ودمر بشكل شبه كامل. أما العودة الرسمية إلى ميدان الصناعات الحربية منذ سبتمبر 2019 عبر مصادقة البرلمان على قانون هيئة الصناعات الحربية بعد إلغائها في عام 2003 بقرار أمريكي تلا الغزو. وقد شهد العراق نهاية 2019 افتتاح 3 خطوط لإنتاج العربات القتالية المدرعة والألغام والطائرات المسيرة بالشراكة مع شركة عراقية خاصة، إلا أن العمل توقف في هذه الخطوط عام 2020 ليستأنف مجددا حاليا بطاقة تبلغ 180 عربة قتالية. وقبلها في عام 2015 كان العراق قد بدأ بشكل محدود جدا العمل في صناعته الحربية عبر تأسيس شركة الصناعات الحربية التي اتخذت مجددا من المنطقة الصناعية في الإسكندرية قرب بغداد مقرا لها. وقد تمكنت شركة الصناعات الحربية الوليدة من صناعة صاروخ اليقين قصير المدى وقنابل طائرات السوخوي وقاعدة الراجمات الأنبوبية بكميات محدودة، فضلا عن صيانة المعدات العسكرية. داعش محرك السلاح. يبدو أن العراق لم يكن في وارد محاولة العودة لتاريخه كأحد مراكز صنع السلاح في المنطقة، لولا وقع أحداث عاصفة شهدتها البلاد في أحداث يونيو عام 2014 عندما اجتاح تنظيم داعش العديد من مدن البلاد واستولى على المعدات الثقيلة وأنواع الأسلحة الأخرى التي كانت لدى القوات الأمنية التي عاشت خلال الأيام الأولى من الحرب على داعش أزمة حادة في توفير العتاد والمعدات العسكرية، وصلت ذروتها عندما أعلنت بغداد عن عدم امتلاكها طائرة حربية واحدة لإيقاف زحف داعش الذي كان يمتد نحو العاصمة بغداد، ما حدا بالعراق التفكير بإعادة توطين صناعة الأسلحة والتحضير والاستعداد للعودة بصناعة العديد من الذخائر والأسلحة ما يوفر العتاد العسكري بشكل فوري، مع حفظ العملات الأجنبية الصعبة وعدم صرفها على شراء الأسلحة. إلا أن عراقيل عدة بدأت تظهر على الفور،
بعضها لوجستي وبعضها سياسي لتضرر جهات وأحزاب سياسية معظمها محسوب على إيران من توطين السلاح داخل العراق خشية خسارة امتيازات حصلت عليها هذه الجهات جراء استفادتهم من نسب تفرض على صفقات استيراد السلاح. رغم أن الأموال المخصصة للتسليح والقوات الأمنية في العراق ما زالت تشكل عبئاً كبيراً على خزينة الدولة بواقع 40% من إجمالي الموازنات السنوية. ومع بلوغ النفقات العسكرية في موازنة العراق أكثر من 20 مليار دولار لتشمل النفقات التشغيلية وتسليح المؤسسات العسكرية العراقية المتمثلة بالجيش ومكافحة الإرهاب وهيئة الحشد الشعبي ووزارة الداخلية بكل أصنافها، يبدو أن العراق بدأ يجد حلاً لاستعادة مشاريع تصنيع السلاح المحلي بعيداً عن السياسيين أصحاب المصالح بعرقلة هذه المشاريع عبر شق هيئة التصنيع العسكري طريقها بعيداً عن التمويل الحكومي بالاعتماد على الاستثمار والشراكة مع القطاع الخاص. إلا أن مشاكل أخرى ما زالت تعرقل عودة الصناعات العسكرية، مثل وجود كوادر هندسية من الشباب لا تمتلك الخبرات اللازمة، بينما أغلب الخبرات التي يمتلكها العراق باتت في سن متقدمة جداً، بحيث يتعذر في كثير من الأحيان نقل هذه الخبرات إلى الشباب، إضافة إلى تدمير الأمريكيين لأي أساس كان قد تركه نظام صدام حسين ويمكن البناء عليه لصناعات حربية حديثة. صناعات سلاح صدام. بعد أن اعتمدت القوات العراقية منذ بداية تنظيمها بتأسيس الجيش في عشرينيات القرن الماضي على عقيدة تسليحية تجمع ما بين السلاح الأوروبي والغربي، بات للعراق منذ مطلع السبعينيات تاريخ مع الصناعات الحربية، حين أنشئ ما يعرف حينها بهيئة التصنيع العسكري، سبقها بإعداد كوادر فنية وهندسية وإدخالهم دورات وتبادل للخبرات مع دول شرقية وغربية. ومع وصول صدام حسين إلى حكم العراق عام 1979 حققت الصناعات العسكرية قفزة كبيرة على مستوى التجهيز والإنتاج لمختلف أصناف الأسلحة والذخائر. وخلال حرب 8 سنوات مع إيران تطورت صناعة السلاح في العراق إلى أعلى مستوياتها، إذ امتلك العراق حينها عشرات المصانع الحربية الكبرى التي تنضوي تحت 64 شركة، وكانت تشغل ما يقرب من 45 ألف عامل. إلا أن الصناعات العسكرية العراقية تقلصت ما بعد غزو العراق للكويت بسبب العقوبات الدولية وحصار العراق على مدى أعوام، حيث أجبرت الأمم المتحدة العراق من خلال لجان التفتيش الدولية ما بعد عام 1991 على تهديم وتفكيك أغلب منشآته المختصة بالصناعات العسكرية ومراكز البحوث النووية خشية من الاستخدام المزدوج وإنتاج سلاح نووي. ومع حلول عام 2003 وغزو أمريكا للعراق تم إلغاء الصناعات العسكرية العراقية بالكامل، وجهدت أمريكا لتمر وتدمير أي تكنولوجيا عراقية لتصنيع الأسلحة بأوامر مباشرة من الحاكم الأمريكي المدني حينها بول بريمر. واليوم يحاول العراق تلمس طريقه من جديد علّه يستعيد بعضاً من مكانته بين البلدان الرائدة في مجال التصنيع العسكري في المنطقة وربما العالم.